السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم معايا فيديو جديد، غادي نخدم لكم جلبه بالالوان. بالنسبة لهاد الخدمة راه غزاله وكلشي البنات كتعجبهم هاد الخدمة، يعني فيت لي شاركت معكم هاد الفيديو كيفاش كتخدم البريوه، ودابا غادي نخدمها لكم بالالوان. هانتوما بسم الله، كنديروا جوج دورات على الابره بحال هكا. هانتوما كنديرو هكا، كنعاودو نضربو الدقة الثانية واش نديرو جوج دورات بحال هكا الخدمة. هانتوما وتنعمرو على البريوه الاولى الثانية الثالثة. هانتوما ونفس الخدمة غادي نمشيو بها، كنعاودو نضربو هنا في الثوب، كنعاودو نضربو حداها. هانتوما البنات وتندورو جوج دورات. هانتوما نفس الخدمة اللي بدينا بها غادي نكملو بها بحال هكا. هادي راه مخدومة بالالوان، بسبعة الالوان، سبعة الالوان البنات. انا بغيت غير نبدا لكم كيفاش غادي تخدم، ومن بعد غادي نوريكم الطريقة كيفاش الخدمة جات. وملي غادي نسالي حتى الجلابه غادي نوريكم الجلابه كيفاش طلعات بهاد الالوان. نعطيكم فكرة بالنسبة للبنات اللي باغيين يخدموا جليلبه رمضان، غتستافدوا من هذا الفيديو ان شاء الله. هانتوما جوج دورات واش نديروا الابره بحال هكا. هذه هي الطريقة باش كنخدمو بحال هكا. وتنرجعو نفس الدقة اللي كنبداو منها وتنعمروها. نتوما البنات هي ثلاثة تعميرات باش كنعمرو البريوه. هانتوما هانتوما بحال هكا كيجي. هانتوما ويمكن نكملوا الفيديو بهذه الطريقة. هذه هي الخدمة كيفاش كنخدمو بحال هكا الطريقة. هانتوما ودابا غادي نوريكم بلا ما نطول عليكم الفيديو، غادي نوريكم كيفاش خدمت الخدمة في القب بالالوان. هانتوما هذه هي الطريقة كيفاش تخدمات في القب. شفتوا؟ نتمنى يعجبكم هذه الخدمة. هانتوما بسبعة الالوان، الاول الثاني الثالث الرابع الخامس السادس، سبعة الالوان، السابع. شفتوا؟ هذه هي الطريقة ديال الخدمة بحال هكا جات باللوينات، كتجي غزاله. هانتوما البنات نتمنى تستافدوا من هذا الفيديو بطريقة غزاله، mais كتكون الخدمة متيليشارجه شوية، mais خاصكمش هانتوما كتكون عامرة، ما خاصكمش ديروا درس، خاصكم تخدموه بالالوان باش يتخدم، باش يجي حتى المنظر ديالها كيجي زوين، كيجي غزال. انا مازال ما فينيتش الخدمة، بقى ما قطعتش الخيط اللي خدمت به. هانتوما. هانتوما كيفاش جات، راه كتجي غزاله. وبسلام عليكم الى الفيديو اللي جاي، وما تنسوش الاشتراك في القناة ديالي، وما تنسوش تدعموني، وان شاء الله باش العائلة ديالنا تكبر في la chaîne وتستافدوا من الفيديوهات اللي كنرمي لكم. وشكرا على المتابعة.